لا أخي، وجع راس كثير، بضغط عيني، ببطل أقدر أشوف، سمعي مرات ببطل أقدر أسمع، ألم في قلبي. يواصل الأسير الفلسطيني ماهر الأخرس إضرابه المفتوح عن الطعام لليوم 75 على التوالي رفضا لاعتقاله الإداري في سجون الاحتلال. هيئة شؤون الأسرى والمحررين حذرت من أن الأسير الأخرس دخل مرحلة خطيرة جدا على المستوى الصحي وقد يرقى شهيدا في أي لحظة، موضحة إلى أن الأسير الأخرس رفض كافة مقترحات إدارة سجون الاحتلال والتي تحول دون إنهاء الاعتقال وإنما كسر الإضراب، لافتة أن زوجة الأسير الأخرس بدأت إضرابا عن الطعام واعتصاما أمام مستشفى كابلان الصهيوني، حيث يرقد الزوج في وضع صحي صعب للغاية. كما لفتت إلى أن الاتصالات مستمرة مع الصليب الأحمر الدولي وكافة المؤسسات المعنية بحقوق الأسرى من أجل الضغط على إدارة سجون الاحتلال الإفراج الفوري عن الأسير. ويعاني الأسير الأخرس من ضعف شديد ونقص حاد في الوزن وصعوبة في الحركة وفقدان للوعي بشكل متكرر. ووجه الأسير من على سريره في المستشفى رسالة أكد فيها أن ما ينتظره إما الحرية وإما الشهادة، مؤكدا أن معركته هكذا يجب أن تنتهي، ولأن المعركة ضد الطغاة هي دائما معركة من أجل الحرية والكرامة الإنسانية، فإن معركة الأسير الأخرس ضد كيان الاحتلال هي معركة كل الشعوب الحرة وفي المقدمة فلسطين. من جهته دعا نادي الأسير كافة جهات الاختصاص والمؤسسات الحقوقية الدولية على وجه الخصوص بالتدخل الجاد لوضع حد لمعاناة الأسير الأخرس وإنقاذ حياته قبل فوات الأوان.